بحضراتكم في مساء القاهرة. وزي ما كنا بنتكلم قبل الفاصل، أمريكا وكندا وبريطانيا بيحذروا رعاياهم في مصر من مخاطر محتملة، وبيقولوا لهم انهم ما يتواجدوش في أماكن التجمعات العامة غدا الأحد. والسؤال هو ايه المعلومات اللي عند الدول الثلاثة دي ومش عندنا؟ ايه اللي وصل لهم المعلومات دي؟ مين اللي وصل لهم المعلومات دي اللي هي مفروض انها مش عندنا؟ ولو عندهم معلومات جابوها منين؟ هل عندهم اتصالات بالجماعات الإرهابية مثلا؟ كمان هنرجع للسنوات السابقة، هنفتكر مع بعض لما كانت السفارات والدول دي بتحذر رعاياها، هل كان في حاجة بتحصل بعد تحذيراتهم دي ولا لا؟ ما تنسوش انه هذه التحذيرات جاية لبكرة، وبكرة عندنا حدث عالمي كبير في شرم الشيخ، حدث بيخلي أنظار العالم كله تتجه لشرم الشيخ. الاحتفالية اللي هتقام غدا بمشاركة معظم برلمانات العالم بمناسبة مرور 150 سنة على الحياة النيابية في مصر. هذه التحذيرات التي جاءت من 3 سفارات أجنبية، سفارة كندا، سفارة بريطانيا، وسفارة أمريكا. ماذا وراء هذه التحذيرات؟ موضوع نناقشه مع ضيوفي الكرام اللي منوريني في استوديو مساء القاهرة، اللواء أسامة الطويل مساعد وزير الداخلية الأسبق، أهلا بحضرتك سيادة اللواء. والدكتور زكريا سالم المحلل السياسي وخبير مكافحة الإرهاب الدولي، أهلا بحضرتك منورنا. والأستاذ محمد ناصر كروم الباحث في شؤون الجامعات الإسلامية، أهلا بحضرتك منورنا. وخليني أبدأ بحضرتك سيادة اللواء، نبدأ من الجانب الأمني. حينما تحذر 3 دول رعاياهم في مصر من مخاطر محتملة، ماذا يعني ذلك من الناحية الأمنية؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم، أنا بشكر حضرتك على أن الحلقة النهاردة تناولت هذا الموضوع الحيوي، لأن أنا عاوز أطمن شعبنا كويس ان الأجهزة الأمنية بفضل الله تعالى، سواء كانت في الشرطة أو في القوات المسلحة أو الأجهزة المخابراتية، كلها أجهزة الحمد لله تعافت تماما في عملها، وأصبحت تؤدي عملها الاحترازي بحرفية كبيرة، لأننا حاليا عندنا استقرار أمني الحمد لله. لأن الملف الأمني الدولة بتبص له على أن ده ملف حيوي هام جدا للتنمية وجذب السياحة. فعندما تصار هذه التحذيرات من سفارات وتحديد يوم، تحديدا يوم محدد معين، إذن هو لديه معلومات، يقول لنا بقى احنا فين المعلومات اللي عنده. مفترض ان دي دول كبيره عظمى، في تبادل، في تعاون دولي بيننا وبينها، المفروض يتم تبادل المعلومات لو لديها معلومات. لكن الاسلوب اللي يقولوا ان ده حاجه روتينيه، دي امور كلها تشكك فيها، لان احنا ما احناش دوله صغيره، احنا دوله كبيره ولنا اجهزتنا السياديه المتميزه. ويعني حتى الخارجيه لما قالت ان وصلت بانزعاج كامل من هذا الموضوع، وطبعا وكان الرد من جانب السفاره الامريكيه رد ان ده حاجه يا روتينيه. هل النهارده تثير كلام كبير في تحذير امني، وما نحن اين نحن اجهزتنا؟ ولا اجهزه المعلومات المصريه تفوق كل الأجهزة المخابراتية في كندا وفي أمريكا وفي بريطانيا، وهم بييجوا يتعلموا عندنا يعني. فعاوز أقول لحضرتك يعني إن بفضل الله إحنا عند أجهزتنا أجهزة متميزة، ونطمن الشعب المصري إن إحنا بفضل الله البلد بفضل الله آمنة كاملة، ولا نخشى من أي شيء، لأن ممكن أي شيء هيبقى خارج عن الشرعية سيواجه بقوة، لأن الدولة حاليا اكتملت أركانها ولا تسمح بأي تجاوز، وليس لدينا معلومات تفيد بأي شيء لا يحدث غلط، لكن احنا مستعدين لكل شيء. بس امنيا ده ما هم يطلعوا الكلام ده، امنيا ده معناه ايه؟ بصراحه ان هو دلوقتي النهارده انا الملف الامني بتاعنا كله مركز في التنميه والسياحه. النهارده عندنا السياحه الروسيه ان شاء الله بنجذبها، السياحه البريطانيه، هل تقصدوا ان هم يعملوا شيء للسياحه؟ النهارده عندي برلمانات العالم كلها مجتمع في شرم الشيخ يوم الاحد. هل الدوله مش حريص مأمنه هذا الاحتفال تأمين كامل؟ مأمناه تأمين كامل وتؤمن أكثر منه. لدينا بفضل الله من القدرة الأمنية أن احنا نؤمن كل البلاد على مستوى عالي جدا. أما اللي يتكلم أن في تحفظات أمنية،
ما يقول التحفظات دي لو هي يعني عنده معلومات حقيقيه، في تبادل دولي، في تبادل المعلومات، يدينا معلومات يقولها لنا. لكن انا بقول ان دي فيها خرق دبلوماسي للشيء، لان مفترض ان هو يدينا المعلومه لو كان عنده معلومه تحذيريه يديها لاجهزه الدوله حتى، وان الدوله عندنا برضك كل معلومه بتقيم تقييم كامل، لا يعني لا تهول ولا تهون، يعني برضك جميع الاجهزه فحصت هذا الكلام كله فحصا جيدا، واحنا ان شاء الله الامور عندنا طيبه، ونطمن الشعب المصري كله ان الامور طيبه، وبفضل تعافي الاجهزه الامنيه وفضل دعم الشعب لتلك الاجهزه الامنيه. طيب خليني اروح لدكتور زكريا. دكتور زكريا، يعني ايه دوليا انه هذه الدول الثلاثه بريطانيا وكندا والولايات المتحده الامريكيه يحذروا رعاياهم من وجود مخاطر محتمله يوم الاحد اللي هو بكره؟ خلينا حضرتك نتفق ان هما دولتين مش 3 دول، لان حضرتك بتتكلمي عن امريكا وكندا. وزاره الخارجيه الامريكيه هتلاقي فيها اوضتين، اوضه لوزير الخارجيه امريكا وجنبها اوضه وزير خارجيه كندا، فهم كوبي وبيست للكلام، فهم الاثنين ما يعني معتبرهم دوله واحده؟ يعني انا بعتبرهم دوله واحده لاي اتجاه بيعملوه. نيجي عند انجلترا، ومعروف هي ميولها الاستعماريه القديمه وحاله الطرد اللي هم خدوها من مصر، فاي حاجه هتبقى ضد مصر هيطلعها. طب احنا ما بنسالش نفسنا، طب هي فرنسا ما طلعتش قالت كده ليه؟ الدول اللي احنا، ايطاليا ما طلعتش الكلام ده ليه؟ رغم ان هم كلهم في يعني لو قلنا اتكلمنا عن حلف الناتو، كلهم في حلف الناتو. طب ليه ما طلعوش ده؟ بمعنى كده ان التقرير اللي طالع ده او اللي هم عملوه ده، تمام، مطلوب منه كذا حاجه. واحد، اثاره الشارع المصري. ليه؟ لان حضرتك هم كانوا بيستخدموا جحافل والتحشد بتاع يعني الهدف اثاره الشارع المصري. طبعا لما هو حضرتك كان بيستخدم قناه الحقيره اللي هي في الدوحه دي، كانت بتطلع شويه اللي هم الخرفان ماشيين في الشارع وقاعدين يهيصوا. دلوقتي ما فيش مظاهرات، فلازم هو ما عندوش حدث، لازم اعمل لك حدث. اي جهاز امني في العالم دول مجموعه المفروض يتحاكموا بالغباء السياسي، لان ما ينفعش ان انا اقول ان انا يوم 9 بحذر الرعايه بسيبها مفتوحه، لكن اقول يوم 9 يبقى مجموعه اللي كتبوا التقرير ده مجموعه من الاغبياء مش فاهمين حاجه. طب قصدهم ايه؟ قصدهم هقول لحضرتك حاجه، يوم الحد ده بيحمل كذا حاجه، كذا مناسبه، احنا عندنا كذا. وتلاحظي حضرتك ان التحذير نفسه للتجمعات. شرم الشيخ انا مش قلقان منها لانها منطقه مؤمنه كل حاجه. المشكله بقى فين؟ في عندي، وانا كان ليا اتصال امبارح بناس كتيره، ان انا عندي اماكن هيبقى فيها تجمعات يوم الاحد بالذات. عندي ماتش كوره بالليل، تمام، كل الكلام ده عندي. اللي انا عايز ازفه لامريكا اللي هي حذرتنا، تمام، من دلوقتي واحنا قاعدين مع بعض بنتكلم، ان مطعم في فلوريدا اقتحموا 8 مسلحين، تمام، واخدين رهاين. هو حلوين يا امامير يا بتوع السي اي اي والاف بي اي. ده امتى دلوقتي حضرتك حالا اللي احنا دلوقتي. قبل الهوا قلت لحضرتك عليه. اه حالا في 8 مسلحين محتلين مطعم في فلوريدا، مش عايز اذكر اسمه لانه مطعم مشهور. طيب انتوا فين بقى يا اصحاب الافكار؟ اصحاب المعلومات. اصحاب المعلومات. طب ما جبتوليش ده من فين؟ اذا حادث ارهابي منذ قليل في الولايات المتحده الامريكيه، بالتحديد في فلوريدا، احتجاز رهائن في احد المطاعم الشهيره في ولايه فلوريدا. و8 مسلحين ومش معروف هم مين. تمام حضرتك؟ طب انتوا يا بتوع الاخبار ما عرفتوش تجيبوا لنا الاخبار دي ازاي؟ ده انت جايب لي قبلها بيومين ما عرفتش تجيب لي. طب العباقره بتوع السي اي اي ودول ما عرفناش 11 سبتمبر اخبارها ايه؟ لما دلوقتي بداوا يعني يا دوب يطلعوا حاجات وهم عارفين ان هو شغل الموساد، وفريق التصوير اللي كان واقف في العماره اللي قدام البرجين كانوا بيصوروا، فهم عارفين ان اسرائيل هي اللي عامله موضوع 11 سبتمبر علشان يبقى في اكسكيوز او عامل للامريكان ان هم يبداوا يهدوا الوطن العربي ويبداوا يكسروا في الدول. الرساله اللي عملها بن جوريون في يوم من الايام العالم العربي لحد دلوقتي مش عايز يفهمها. الرساله قال ان عظمه اسرائيل تنبع من هدم 3 دول، وقالها بالترتيب: العراق، سوريا، مصر. قالهم بالترتيب. هل الخبر اللي هم طلعوه امبارح ده بالليل ما حدش حلل؟ طب هو طلعه امبارح بالليل ليه؟ طلعه امبارح لانه هو عارف. والحمد لله انا ليا صديق في جريده قوميه
اول ما الخبر ده طلع يعني وانس ان هو بيترفع، رحت مكلمه قلت له الحقني، كلم بسرعه الخارجيه وكلم الداخليه، عايزين رد دلوقتي. اللي احنا المره اللي فاتت قلنا عايزين خليه ازمه، لان لو كنا استنينا لتاني يوم الصبح كانت كل الدنيا هتطير الاخبار. فعلشان كده هم اللي لحقوا الحقيقه الخارجيه ردت على طول في نفس الوقت. الرد اللي قالته واللي رجع عليها سياده اللواء، اللي رجعت الخارجيه الامريكيه قال لك ده اجراء روتيني. ما هم لانهم مجموعه من البلهاء ما يعرفوش يعني ايه رد روتيني. لو رجعوا لكل البيانات السابقه ابعاد المعلومه ما رجعوا لكل البيانات السابقه ما لم يحدد يوم. وامبارح انا قلتها باللفظ. ولو اجراء روتيني فعلا ليه بنحدد يوم الحد 9 هو الاجراء اكتوبر؟ بص حضرتك، هو الاجراء ما حددوش الساعه كام ليه؟ لا ما وكمان ايه؟ كان يقولوا لنا الساعه كام؟ هو تحديد اليوم والاماكن يا فندم يبقى عنده معلومه بالظبط. لا هو حضرتك التجمعات لا هو بص هو حب يتذاكى، قال لك اليوم 9 تمام، وقال لك انا امبارح كتبتها لهم بالانجليزي، قلت لهم لو حصل يوم الحد حاجه لمصر هتبقى انتوا الاساس فيها، انتوا اللي دبرتوا ليها، لانكم انتوا ما دام عارفين ده، والمفروض دبلوماسيا واحتراما لكيان مصر المفروض ان هو يرفع السماعه. هو هيقول لك انا ما اقدرش اكلم الامن المصري، يكلم وزاره الخارجيه يقول لهم يا وزاره الخارجيه عندي معلومات تراك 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 ويبلغها ويسلمها. طبعا. انا المفروض في موقفي دلوقتي كوزاره الخارجيه انا عندي 3 اجراءات تتخذ مع السفاره دي: 1 ان انا استدعيه، 2 ان انا اوبخه، 3 ان انا اطلب خروجه وطرده من مصر. لانه بالثلاث حاجات دول التوبيخ ده من درجات العلاقات الدبلوماسيه، ان هو مش من حقه يطلع الكلام ده الا بالرجوع تمام لسلطات الامن المصريه دون تحديد، حتى لو كان مطلعه ليه. خلي بال حضراتكم ان التقرير ده مش طالع للاستخدام المحلي، مش لوكال، مش عشان مصر، طالع عشان بره، عشان هو يقول لك ان الامن المصري فيه اختراق. هو عاوز يعمل رساله للعالم قصدك يعني من خلال هذا البيان اللي طلعوه او التحذير اللي طلعوه؟ عايز حضرتك يخلي انت عند حضرتك دلوقتي انفستمنت واستثمارات داخله، عند حضرتك البنك الدولي بيدي لك موافقه، المجموعه هم من سياحه يا فندم. سياحه. انا بتكلم على البنك الدولي كمان. ليه حضرتك؟ لان في بعض الناس اللي مش فاهمه تقول لك وانت رايحين تاخد من البنك الدولي ليه؟ مش قادرين يفهموا ان احنا توقيعنا مع البنك الدولي ده بيدي لمصر شهاده اقتصاديه بيقول ان الاقتصاد المصري ما فيش عنده اي مشاكل. يبقى معنى كده ان انا اقدر اجيب اي مستثمر لمصر، فهو لازم عايز يعمل لك هزه، ولازم وانا اتوقع ان بكره هيحصل حاجه، بس فين وازاي؟ لان تتوقع فعلا؟ مهما كانت الاجراءات الامنيه مع احترامي لحضرتك مفيش امن 100%. لو حد قال لي امن في 100% مستحيل. هو هيعمل حاجه هايفه، هيضرب له مثلا قنبله اسمنت، قنبله صوت، الحاجه اللي هو العبيط. لو ظهر نوع من المتفجرات الثانيه يبقى المتفجرات دي دخلت من مصدر واحد، الحقيبه الدبلوماسيه. لو حصل لا قدر الله اي حاجه بنوعيه مش هنقول TNT، لان لو داخل عن طريق الحقيبه الدبلوماسيه هيبقى زي ما احنا قلنا الماده الصغيره الC4. يبقى هم هيستخدموا الC4، لو استخدموها يبقى داخله عن طريق حقيبه دبلوماسيه. ولا استبعد سفاره دوله قطر ان هي تكون مساهمه في الموضوع ده، لان هي بتدفع للناس دي علشان يشتغلوا ضد مصر. طيب خليني اسال استاذ محمد، هل شبكات الارهاب الدولي ممكن انها تحذر دول بعينها من حوادث ارهابيه؟ لا انا هقول لحضرتك القصه دي اساسها ايه. اتفضل. هو انا بستبعد نظريه المؤامره في موضوع التحذير الامريكي والبريطاني والكندي، لان في سوابق قبل كده هم بيبنوا عليها. احنا عندنا حدث مهم جدا ممكن بعض الناس مش واخده بالها منه، ولكن الحدث ده أجهزة الدولة أظن أن هي مستنفرة ومستعدة لرد الفعل، اللي هو مقتل القيادي الإخواني محمد كمال. نعم. محمد كمال هو كان من بيقود شباب الإخوان اللي هم بيرفضوا المصالحة مع الدولة، واللي هم بيتبنوا خيار العمل المسلح ضد الدولة أو القصاص لزملائهم اللي قتلوا في رابعة واللي اتحكم عليهم بالإعدام في قضايا ما. ومحمد كمال يعني بيحظى بحب عدد كبير جدا من الإخوان الشباب اللي هم العنيف المتحمس، فمقتله لازم ولا بد هيكون في صقر من الجماعة
لمقتل محمد كمال. يعني حضرتك بترى انه الموضوع يتلخص في ان جماعه الاخوان قد تريد الثأر وفي سوابق قبل كده. يعني كان في عندنا في منتصف التسعينات كان في حدث عالمي اللي هو اوبرا عايده. فكان في برضه قبلها مقتل قيادات للجماعه الاسلاميه، فالجماعه الاسلاميه وضعت خطه لان هي تضرب اوبرا عايده لانه حدث عالمي وهيلفت انظار العالم كله. ولكن فشل المخطط ده لاسباب كتير ساعتها، منها الاستعداد الامني. طب احنا دلوقتي عندنا مقتل محمد كمال وفي نفس الوقت بكره عندنا حدث عالمي. ما هو الحدث العالمي الجماعات اما هتفكر ترد على مقتل محمد كمال مش هترد بعمليه صغيره او عمليه خايبه، هتفكر ترد في حدث عالمي. او مثلا اثناء يعني مثلا هم كانوا يعني في 6 اكتوبر بعد عزل مرسي قاموا ببعض العمليات الإرهابية أثناء 6 أكتوبر. فهم بيختاروا إن الحدث اللي كل أنظار العالم ملتفتة لمصر ليه وبيحاولوا يثبتوا وجودهم في الوقت ده. فده حصل قبل كده في سنوات عديدة، في التسعينات وفي الثمانينات وبرضه بعد 2000 وكده. فهي السفارات اللي حذرت دي ما حذرتش بإجلاء الرعاية، ولكن حذرتهم من أماكن التجمع. ليه؟ لان بكره في حدث عالمي في مصر، بعد كده في ماتش كوره، بعد كده في كذا حته. فهم قالوا لهم ان هم يبعدوا عن اماكن التجمع لتوقع حدوث حدث ما. احنا نفسنا كاشخاص مصريين بنتوقع ان يكون في رد فعل للجماعات الارهابيه بكره لافساد الحدث العالمي اللي بيحصل في مصر، ولان العمل الارهابي بكره هيكون ليه صدى دولي، لان انظار العالم كلها ملتفته الى مصر بكره، ووجود شخصيات دوليه في مصر. فكل دوله بتتابع اشخاصها اللي في مصر. فهم طالبوا بس من رعاياهم ان هم يبتعدوا عن اماكن التجمع، انما ما طالبوش مثلا زي ما حصل في شرم الشيخ اجلاء الرعايا البريطانيين واجلاء الرعايا الروس نتيجه بعد سقوط الطياره المصريه، ونتيجه مثلا ان هم كانوا متوقعين اعمال ارهابيه ثانيه. التحذير ده اجراء فعلا روتيني بيحصل عند السفارات. عندما يستشعروا الخطر في دوله ما فبيبدا يحذر رعاياه. يعني والتحذير ده من النوع الخفيف. يعني ده تحذير هو بيقول له تجنب بس اماكن التجمع. انما ما بيقولوش مثلا امشي من مصر، امشي من البلد، ما تخليش او ما تجليش الرعايه. لا هو يعني بس خليني ارجع بس للنقطه الاولانيه. ممكن الجماعات الارهابيه يبقى عندها اتصال بدول بعينها؟ لا مش عندها مش لا هي ما تحذرش. لا الجماعات ما بتحذرش دول، الجماعات بتبقى مخترقه من اجهزه مخابرات عالميه، وبيبقى فيها عملاء لبعض اجهزه المخابرات. يعني ممكن مثلا تلاقي قيادي في بعض الجماعات او في بعض الاجنحه المسلحه هو مجند، يعني اجهزه مخابرات او اجهزه امنيه اجنبيه مجنداه. ومعروف طبعا ان الاخوان علاقتهم بالامريكان معروفه، والامريكان مخترقين يعني اغلب هذه الجماعات ليهم عيون جوه، وفي قيادات بتبقى مجنده لصالح اجهزه مخابرات معينه، وقيادات مؤثره كمان، يعني مش قيادات صغيره. فممكن مثلا يكون من خلال هم متابعتهم المخابراتيه او الامنيه بيتوقعوا حدوث عمل بكره نتيجه مثلا الرد على مقتل محمد كمال، وان الاخوان هتختار التوقيت ده اللي فيه الحدث بتاع بكره بتاع شرم الشيخ لافساد مثلا فرحه المصريين او لتعكير صفو الدوله او للفت انتباه العالم. فده امر طبيعي، مش يعني انا بستبعد منه نظريه المؤامره تماما. والا لو هم عندهم معلومات اكيده كانوا مدوا بيها الجانب المصري، ما كانوش. دكتور زكريا، استاذ محمد بيستبعد نظريه طبعا المؤامره. انا اخالف حضرتك في ده موضوع لسبب بسيط جدا. لو عندهم معلومات كانوا مدوا بيها الجانب المصري. هم لو المصري. عندهم معلومات اكيده عن حدوث عمل ارهابي في مصر كانوا مدوا بيها الجانب المصري وما بخلوش بيها معلش اختلف مع حضرتك مستحيل لسبب بسيط جدا. اتفضل. بص حضرتك، الاخوان يعني بالنسبه لهم وزاره الخارجيه او الكونجرس عباره عن بقبتهم طول النهار. مجموعه اللي هو الصيع بتوع تركيا واخدين بعضهم ورايحين قاعدين يعملوا اجتماعات جوه الكونجرس ويعملوا اجتماعات جوه الخارجيه. تمام؟ فمساله نظريه المؤامره دي 100% امريكا ليها يد فيها، والدليل على كده يعني امريكا هتنظم لعمل ارهابي داخل مصر؟ طبعا ده اهم حاجه. بص حضرتك، امريكا لا يهمها. هقول لحضرتك حاجه، هدي لك امثله سريعه كده. امريكا بتعمل ايه مع مصر واحنا بنعمل ايه وردود الافعال. امريكا لحد اللحظه دي لم تعترف باراده الشعب في 30 يونيو. لحد دلوقتي ما طلعوش باللفظ كده قالوا ان احنا نعترف باراده الشعب في 30 يونيو. لحد اللحظه دي امريكا لحد اللحظه دي ما زودتش مصر
بابراج المراقبه المتحركه. امريكا لسه اول امبارح موافقه على صفقه ب 81 بتوع ايه حضرتك؟ انا اقول لحضرتك واسمعني. طيب 81.4 مليون دولار اللي هي بتاعت اجهزه التشويش اللي بتركب في طيارات الاباتشي اللي هي بتمنع استهداف. نسمع الدكتور زكريا. يا فندم استناني بس اما اخلص كلامي. محمد وبعدين نرد عليه. الكلام ده اول امبارح امريكا وافقت على صفقه اجهزه تشويش بتتركب في طيارات الاباتشي. طيارات الاباتشي دي ممكن تستهدفيها بمدفع بالاشعه فوق الحمراء اللي هي على الكتف. فهي وافقت لصفقه لمصر لتحصين الطيارات الاباتشي من الاستهداف. فلو هي عايزه فعلا تحارب مصر ايه اللي هيخليهم يوفقوا لهم على الاسلحه؟ طب انا هقول لحضرتك وبعدين امريكا اكبر من ان هي تحارب مصر بالطريقه دي. نعم. امريكا اكبر من ان هي تحارب مصر بالطريقه دي. ولكن هي طب اسمعني بس يا فندم اكلم وجهه نظري. امال ليه؟ طب اكمل وجهه نظري. دكتور زكريا بس خليه يكمل. اكمل وجهه نظري. انا سبت حضرتك تتكلم. ماشي. انا اكمل وجهه نظري وبعد كده حضرتك تعقب زي ما انت عايز. امريكا اكبر من ان هي تحارب مصر بالطريقه دي، ولكن هي ممكن تتوقع حدوث عمل ردا على مقتل محمد كمال في اليوم ده. ليه بقى في اليوم ده؟ عشان في مصر حدث عالمي في اليوم ده، ومعهود على الجماعات الارهابيه دي ان هي ما بتيجي تنفذ عمليه بتختار اهداف وتوقيتات معينه. فهم ممكن يكونوا استشعروا الخطر ان ممكن يحصل حاجه في يوم زي ده من بعض التنظيمات الارهابيه، فمن الواجب عليهم ان هم يحذروا رعاياهم ان هم يبتعدوا عن مواطن الخطر. هل ممكن الاخوان لما اعلنوا عن قائمه اغتيالات امريكا يكون عندها يعني معلومات عن قائمه الاغتيالات بتاعه الاخوان؟ يا فندم هم عندهم معلومات عن كل حاجة، والأمن المصري عنده معلومات عن كل حاجة، وهتلاقي الأمن المصري برضو مستشعر أو حاسس إن ممكن مثلا يحدث حدث ما في اليوم ده أو في الفترة القريبة ردا على مقتل محمد كمال. وعلى فكرة مش لازم التنظيم يوجه بعض الأعضاء، يعني مش لازم يبقى في خطة ممنهجة لتنظيم الإخوان أو للجناح المسلح لتنظيم الإخوان أو لبعض مثلا التنظيمات الإرهابية الأخرى اللي لها علاقة بالإخوان المسلمين زي أنصار بيت المقدس وغيره. لا، ممكن بعض الأفراد، ودي حصلت على فكرة في احداث كتير سابقه، ان بعض الافراد او بعض المجموعات بيتاثروا بموت القيادي او مقتل القيادي فلان الفلاني، فمن نفسهم بدون تكليف من التنظيم بيقول احنا عايزين نرد او عايزين نصل لمقتله، فيبداوا يعدوا العمليه. يبداوا يعدوا العمليه وهي بتبقى مجموعه خليه عباره مثلا عن بالكتير 10 افراد وما لهمش علاقه بحد تاني، يعني هو اولها واخرها الخليه دي ال10 افراد دول، فبيبداوا يعدوا العمليه مع نفسهم. وممكن توصل ان هي مثلا ايه، يعني ان مثلا يكون فيها مثلا عمليه مثلا ايه ان حد يفجر نفسه او زي ما بيسموها عمليه استشهاديه واحنا بنسميها عمليه انتحاريه. اما النقطه اللي الدكتور قال عليها السي 4 متوفر عند اغلب التنظيمات الارهابيه، يعني السي 4 بيدخل من غزه والسي 4 بيدخل من ليبيا والسي 4 بيدخل من حتت كتير، ولكن استحاله ان السي 4 يخش في حقيبه دبلوماسيه، لان مفيش دوله يعني مهما كانت هي ايه ممكن تورط نفسها في فضيحه زي دي مع مصر، حتى لو كانت قطر او غير قطر. العمل الدبلوماسي شيء والعمل الارهابي شيء تاني. فالدوله مثلا ممكن تدعم بمال، ممكن تدعم ببعض التسهيلات الاعلاميه، ببعض الخطط، باحتضانها المجموعه من الارهابيين على اراضيها، ولكن ان هي تدخل متفجرات او مواد متفجره في حقيبه دبلوماسيه دي ما حصلتش يعني على مر التاريخ، يعني ما حدش سمع حاجه زي كده. اولا امريكا بترعى الارهاب في العالم كله. امريكا هي اللي عملت تنظيم القاعده، امريكا هي اللي عملت داعش، امريكا اللي كانت بترمي السلاح لداعش، ووزير الدفاع الامريكي. ماشي، انا متفق مع حضرتك يا فندم، انا ما قطعتكش. طب نسمعه وبعدين حضرتك رد. امريكا اللي رمت اسلحه لداعش، تمام؟ امريكا اللي ضربت الجيش السوري في جبل السرد وقالت لك ان احنا ضربناه بالخطا علشان يخلي بتوع داعش يخشوا يحتلوا جبل السرد. امريكا اللي نقلت عن طريق الطيران التركي بدعم منها مسلحين لليبيا. امريكا هي اللي وقفت ضد مصر في كذا محفل دولي ومش عايزه مصر تاخد مكانها الطبيعي. واكبر دليل على كده ان احنا لما كان بيحصل تصويت لصالحنا علشان ندخل في مجلس الامن، امريكا كانت من ضمن الدول الرافضه علشان احنا ناخد. طب ده علاقته ايه؟ علاقته بالتحذير؟ ما انا متفق يا فندم، ما انت بتكلمني علاقته دوله بالنسبه لي انت. انا متفق. دوله بتكره وازيد على دوله بتكره بلدك، وازيد على حضرتك على كلام حضرتك ان ثوره 30 يوليو افشلت المخطط الامريكي في المنطقه العربيه. انا برضه اتفضل يا دكتور زكريا اتفضل. انا الفكره دلوقتي ان انا ما اقولش ان امريكا مخطط المؤامره مش موجود، لا موجود. انا بتكلم في الجزئيه دي بس يا فندم. مخطط المؤامره، انت حضرتك دلوقتي في دوله محترمه تطلع تقول لي بقى لرعاياها، انت متخيل رعايا امريكا في مصر كام؟
ما يعدوش زي ما يكونوا. 3000 لما يطلع حضرتك ولما يبعت رسائل على الموبايل ليهم. تمام، ده كان سهل لانه عنده الداتابيس بتاعتهم، بكل مواطن امريكي موجود في مصر عنده الداتابيس بتاعته، بالموبايلات هيروح باعت له رساله انتهت. لكن لما يطلع على الصفحه الخاصه بالسفاره ويحدد يوم معين، طبعا انا بالنسبه لشرم الشيخ انا مش قلقان خالص، ولا يساورني القلق في شرم الشيخ، ولا يقدر كلب منهم يقدر يدخل شرم الشيخ. طب بمناسبة لسبب واحد، بمناسبة شرم الشيخ، وهنرجع نكمل مع حضرتك، بس خلينا نروح لشرم الشيخ دلوقتي حالا مع زميلنا محمد جمال. محمد، إليك يا محمد.